شكرا بارك الله. هلا انا هدفي ازالة الشخير. بنعملها قبل النوم، بنحطها وبننام فيها. قبل ما نام بساعة بساعتين، انا بالبيت قبل ما نام بساعة بساعتين بعملها. شو المشكلة لما يكون في شخير؟ في شيء هون مغلق، لما انا اتنفس في شيء مغلق، هيدا المغلق بدي افتحه. شو بعمل؟ كيف الهواء بينزل من الانف ومن التم. بدي امشي كمان نفس الشيء، بحط الراس الرفيع من الاعلى لان الطاقة تدخل من الاعلى للعريض. بنحط واحد، بنحطها على الانف، نبدا من الانف للجهاز التنفسي، ما بدنا جهاز الهضمي. اثنين من دون ما نعدها، بنحط وحده تبع راسي كله. انا مفكر انه هيدي للشخير، ما بدي جهزهم انا وحطهم بالمكتب، ما بيفيدوني، حطهم لبعدين. خلص هيدي هي. نحمل وحده لاصقه ونحطها. خلينا نجهزهم كلهم سوا، ما بدنا نتيجة مهمة. على بعضهم، الراس على الراس، صف العسكر، ليس صف العسكر بس مثل النمل، اي شيء بتسموه. خلص يلا، مين بشخر؟ انا ما حدا بيقول. يلا باختلفنا، بدي اعطيك اياه، مش انت سالتيني عن الشخير من ساعه على زوجك، ما بدي اعمل لك اياه. هكذا تجربه خير يعني. هي بتكون، بس هي بتقول لا. لا فايدي. ناخذ للنص، بنحطها على الانف. الانف وين هو؟ الانف هون، جهاز تنفسي. لا جهاز تنفسي فقط. هكذا واحد بطحت الامعاء. لا شو بدي بجهاز؟ جهاز تنفسي. جهاز تنفسي. اذا حطيت وحده زياده شيلها. هلا من اعلى الاسفل، لا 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 لا. يلي عنده ربو هيدي دواء للربو. صحيح؟ نفس الشيء، ما في شك، نفس الشيء، بس بحطها طول النهار. طول النهار مش في الليل. اي لا، فيك تحطها بالليل. حطها بالليل ساعة اللي بدك. هيدي هلا شوفي اعمليها وشوفي نفسك بالليل، يعني. وهيدي شوفي نومك كيف احسن بصير. لازم الشخص هو اللي يدير تحفيز. بدك تحفظيها، خلص حطيتيها قبل النوم واعملي لها من الاعلى للاسفل. حفزتيها الشخص او انت، بغض النظر مين، المهم ان حفزناها، بس يفضل الشخص نفسه طاقته. خلص من الاعلى للاسفل استاذ هكا. هيدي منيحه. نعم هيدي منيحه للربو، ايه منيحه للشخير، لضيق النفس، لاي شيء. طيب يعطيك الصحه. هلا اذا في واحد